قل لي بزينب شلون خويا لقيت القوم كلها مجلجل عليك عليك. هاي الصورة صعبة، هاي الصورة يذكرها الشاعر، تقول له لقيت القوم كله مجلجل عليك وبثيابك اشوف انهم يلبسون يا اخو. لما لبس الحسين عليه السلام قال لهم ناولوني ثوبا لا يرغب فيه احد، انطوني ثوب اللي يشوفه ما حد يلبسه. لما اعطوه خرقه معينه قال لهم لا هذا لباس ذل وهيهات من الذل، لا نريد هذا اللباس.